كانت هناك فتاة تدعى ليلى، تعيش في قرية صغيرة محاطة بالجبال الخضراء والأنهار الهادئة. كانت ليلى معروفة بين أهل القرية بلطفها وحسن معاملتها للجميع. كانت دائما ما تساعد من يحتاج إلى مساعدة، سواء كان ذلك بإطعام الجياع أو إعطاء الملابس الدافئة للمحتاجين في فصل الشتاء. في أحد الأيام، بينما كانت ليلى تجمع الحطب من الغابة، سمعت صوتا ضعيفا يبكي. تتبعت الصوت حتى وجدت طائرا صغيرا مصابا بجناحه، عاجزا عن الطيران. رغم أن الوقت كان متأخرا والسماء ملبدة بالغيوم، قررت ليلى أن تأخذ الطائر إلى بيتها لتعالجه. قامت ليلى بتضميد جناح الطائر الصغير وأطعمته حتى استعاد عافيته. وفي صباح أحد الأيام، وبينما كانت ليلى تستعد لإطلاق الطائر إلى الحرية، تحول الطائر فجأة إلى مخلوق ساحر. قال لها الساحر: لقد كان طائرا محاصرا تحت تعويذة شريرة، ولكن لطفك وحنانك كسر تلك التعويذة. كهدية لك، سأمنحك أمنية واحدة. فكرت ليلى للحظة ثم قالت: أتمنى أن يعم الخير والسلام في قريتي، وأن لا يعاني أي إنسان أو حيوان من الجوع أو البرد. ابتسم الساحر وقال: أمنيتك قد تحققت، ومنذ ذلك اليوم، أصبحت القرية مكانا مليئا بالخير والرخاء. لم يعد أحد يعاني من الجوع أو البرد، وكان الجميع يعيشون في سلام وسعادة. وعاشت ليلى بينهم، محبوبة من الجميع. وهكذا، أصبحت قصة ليلى الفتاة الطيبة تروى من جيل إلى جيل، لتعليم الأطفال أهمية اللطف والرحمة تجاه كل الكائنات.